خوتي السلام عليكم، مرحبا بكم معايا من جديد في حلقه جديده من برنامج يوميات المقاول. صراحه هذا البرنامج هذا خصني نبدل ليه السميه ديالو، حيت انه يوميات المقاول انا درتها على اساس شنو كيعيش هذاك المقاول اثناء الايام ديالو منين كيولي مقاول. ولكن حنا مازالين معطلين شي شويه، مازال معطلين مع خوتي المغاربه، مازال ما قدروش يديروا داك الخطوه الى الامام باش تولي مقاول. صراحه هذا الفيديو هذه عندي بعض العناوين خصني نديرهم، وعندي بعض الحلقات خصني ندوي واحد المواضيع خصني ندوي عليهم. ولكن بعض المرات كتجي شي حاجه في الطريق تي اوبليجي باش كدير عليها فيديو ويستافدوا منها خوتك المغاربه وخواتاتك المغربيات. هذه الحلقه هذه حتى هي وهي شنو نقول لكم، ماشي مؤلمه، ولكن انا كيبقى فيا الحال الصراحه. المحتوى ديالي منصف بن جلون انا كندوي معكم، وتنشكركم بزاف على الميساج، وتنشكركم على اي كلمه طيبه وزوينه كتقولوها ليا، والله يحفظكم. وهذوك لي زوديو اللي كتصيفطوا ليا سوغ انستغرام، اصاحبي راه في خبارك واحد القضيه، والله العظيم الا كنحس براسي انني مهم كنفيد لايق لشي حاجه. راه الخايبه هي بعض المرات كتحس براسك ما لايق لوالو، كتبقى خدام وكتصور شويه ديال الفلوس، ولكن ومن بعد واش غدير؟ ولكن الحمد لله اللهم لك الحمد، سي اون ثيرابي. ملي كنكون اون فاس مع لا كاميرا تنتخيل راسي انني في واحد الندوه ولا في ان سيمينار ولا شي حاجه، وانتم كتشوفوا فيا وانا تنشوف فيكم، واخا تنتخيل الوجوه ديالكم، والله يحفظكم غادي تكونوا غير مشهورين، والله يعطيكم العز. كي قلت لكم هذه الحلقه شي شويه مأثر فيها. علاش؟ لانه انا جو في بارتي دي جروب اليوم في فيسبوك ديال لي جون مقاولين وديال هذا، وبعض لي ميساج كيطلعوا ديال انا ولد لافاك. انا اليوم غادي نهضر مع الناس اللي مقبلين على انهم يشدوا ان شاء الله الاجازه ديالهم وغادي يقلبوا على خدمه. واخا انا ضد هذه الفكره ديال انك تقلب على خدمه، ولكن سي با غاف، ما فيها باس انه في الاول تكتسب واحد التجربه ديالك وتخدم عند الناس، تعلم ترتكب اخطاء، لانه المهم هو ترتكب اخطاء عند الناس وماشي عندك. لانه نعاود نقولها، الا ارتكبتيهم عندك وانت ما عندكش لي مويان باش تقدر، الله يستر تقدر تكون خطيره فاطال وتضرب لك الشركه ديالك. وهادو سو سون دي زيرور كيكونوا اخطاء ديال المبتدئين، ديال شي واحد اللي مازال ما عندوش ليكسبيريونس في الخدمه، داكور. وفين كتلقى المشاكل في لو كونتاكت مع الناس. تري بيان، غادي نهضر معاك انت ولا انتي، وعاد غادي ندوز للمحور الثاني ديال انسان خدام وغادي يخرج. اسمعني الله يرحم باك، منين تكون في لافاك مثلا وانت غادي تقرب تسالي، كتقول مع راساتك انه ما كايناش الخدمه، راه ما يمكنش ما تكونش الخدمه، لانه كل نهار كيتزاد كيخلقوا الله، والا دو نوفيل زوبورتونيتي كيتحلوا، والا دو نوفو بوست كيتحلوا، والشركات اللهم لك الحمد كيكبروا. راه ماشي ما كايناش الخدمه، انت ما مديورش لهذيك الخدمه. انا بحكم التجربه ونعاود نقولها لكم منصف، انا عندي انا شركه، بعض المرات كيكون لو بوزوان الحمد لله تنطوروا راسنا شي شويه وكيتخلق واحد البوست، انت كتكون غادي في وسط الطريق وكتكبر شي شويه اللهم لك الحمد لاكتيفيتي، وتتخلق لك واحد البوست. هذاك البوست يخصو مثلا فيه جوج الناس، دونك ها هو انا خلقت فرص جوج ديال الفرص شغل ديال دو بيرسون، ديال جوج الناس. انا عندي لي كريتير دو سيليكسيون، مثلا لا كاليتي، اولا مثلا شي كوميرسيال، خاصني هذا السيد هذا يكون عنده واحد الفصاحه في التعبير، اولا هذا السيد خاصو يكون مثلا عنده واحد شويه ديال تيفهم في الماناجمنت، تيفهم في سميتو. الله يهديكم، راه معظم الشباب اليوم انا تنشوفكم وتنهضر معاكم تتلقى عنده اجازه في الاقتصاد ولا جيستيون دي زونتربريز والميكرو ماكرو ايكونومي ابليكي على او سيستيم دو طويله، وانت راك والله ما فاهم داكشي اللي كتقرا فيه. راه المطلوب منك منين تشد هذيك الاجازه ديالك خصك تكومبليتي. راه منين الناس داروا مراكز تكوينيه ماشي هكاك، باش كتكون راسك كتعمر داك الثغرات ديالك باش تنوض تخدم. راه منين تنقرا انا اليوم في لافاك عندي 3 اني ومازال ما لقيتش خدمه، ما يمكنلكش انت مازال في 3 اني،
انت مازال كتقراي، مازال مبرزطه مع لي موديول ديالك خصك تدخليهم وكتفكري على الخدمه. سي با بوسيبل، ما يمكنش. سالي قرايتك وعرفي راسك شكون انت، وشوفي شنو هو لاكس داك المحور ديالك انت فين غادي تمشي فيه. واش انت كونطابيليتي، واش انت برودكسيون، واش انت في لا كاليتي، واش انت في الكوميرسيال، واش انت في بزاف ديال الحوايج. ومن انطلاقا من هنايا غادي تعرفي غادي توجهي راسك فين غادي تقراي اولا فين غادي تقرا. دونك الله يخليكم، انا كنهضر مع الدراري ديال لافاك سورتو لافاك، ما تنهضرش على الناس اللي يلاه نجحوا في الباك، الناس ديال لافاكولتي اولا لي زيتود سوبيريور، الدراسات العليا. مازال الحال راه الناس عندهم 34 35 40 عام وباقي كيقلب على شنو غادي يدير في الحياه ديالو. انت صاحبي عندك 20 21 22 عام، ما شنو مزربك؟ الله يحسن العون. غنقولوا الظروف انها كتخلي شي شويه الانسان ما خصو يقلب على خدمه، خصو يدخل المصروف، مي سي با اون ريزون. انا تنهضر معاك، انا منصف تنهضر معاك بحكم انني تنشوف الناس اليوم، تنشوف الطلبه الفكره ديالو هو انه يدخل. سي تري بيان تدخل، تيمكن لك انت تكون تقرا اي تو في دو اي كوميرس، التجاره الالكترونيه اللي ما كتطلبش لك انك خصك دير واحد المجهود بدني ان فور فيزيك وتخرج ودير انت من الدار بالاورديناتور ديالك شويه ديال راس المال كتقرا. ولكن هذاك الماركتينغ، هذاك الاي كوميرس غادي تلقى فيه ثغرات، لانه ما عندكش ماركتينغ ديجيتال، لانه ما كتعرفش تخدم داك الانفوغرافي، تصوب شي ديزاين زوين. وهادشي سي كومبليمونتير، راه هادي كتكومبليتي هادي. دونك الله يخليكم، وانا تنبغيكم بزاف، اقسم بالله. وانا كنمشي الكليات كلهم اللهم لك الحمد، وتنهضر مع الطلبه، ما تفكروش دابا في الخدمه. سالي خذ الدبلوم ديالك، وكون راسك، كون شخصيتك، وكون راسك، وكون لي فورماسيون ديالك، وكومبليتيهم بشي لعيبات زوينين. وديك الساعات ما تقولش لي انه ما لقيتش خدمه، سا نيكزيست با، اقسم بالله الا سا نيكزيست با. لانه حنا تنكونوا مجموعين، مثلا هاد المقاولين اللي حنا شحال هادي كنا في الوظيفه واليوم ولينا مقاولين، تنكونوا جالسين مثلا تناقشوا موضوع اصدقاء. انا والله الا خاصني دابا 4 ديال الناس، وحده في هذه، واحد في هذا، واحد في هذا، واحد لقيتي والله ما لقيت. شحال دوزتي من اونتروتيان؟ ودوزت اكثر من 25 اونتروتيان. 25 اونتروتيان، 25 اونتروتيان، مازال غندوز 20 اونتروتيان. لقيتي؟ والله ما لقيت. كاين الناس اللي تتقلب على سميتو لو بوست ستابل. بون هذه ما بغيتش ندخل في هذه الحلقه هذه، لانه غادي نهضر في حلقه اخرى مع اخصائيه، واحد السيده اللي تنحييها بزاف من هذا الفيديو هذه، الي في لي اش. هي هاد السيده هذه في قلب الشركات، داكور، وهي عندها دكتوراه في الموارد البشريه. بغينا نتصنتوا شنو تيبغي هذا المشغل يسمع، بغينا نتصنتوا من عندها شنو هذا المشغل باغي يشوف، كيفاش تهضر مع هاد الناس. واخا انا كنقول لكم كنكره الوظيفه على قبل البروتوكول، انا كنكره الوظيفه، كنكرهها واخا احتراماتي للناس اللي في الوظيفه، ولكن كنكرهها. ما كاينش ما احسن من الحريه ديالك، ولكن سي با غاف لا بدا الانسان خصو يدوز من واحد التوجيهات. وديك الساعات بون، هذه كانت بروميير بارتي ديال هذا الفيديو، وكان خاصني ندوي على هذا الشيء قبل ما نهضر على الناس اللي اليوم نتوما في الشركات ديالكم وخدمتي ومازال ما بغيتيش دير داك لو با، هذاك لو بروميير با. علاش؟ انا غنقول لك علاش. اولا عندك سي دي بلوكاج. اولا كاين بلوكاج مونطال وبلوكاج هذاك، انت راك عارفني علاش كنهضر. منين كندوي على داك البلوكاج ربما عندك طريطه، ربما عندك الاهل، ربما عندك سميتو، مي سي با غاف. هادشي كله سي كالكولابل، الانسان ما تخاف من حتى شي حاجه. انا تنقولها لكم من هذا الفيديو، حاولوا الله يخليكم الناس اللي عندهم، اللي راهم في الوظيفه دابا، اللي راكم في الوظيفه واكتسبتيو ما اكثر من 7 سنين ولا 8 سنين ولا 10 سنين ديال ليكسبيريونس بروفيسيونيل، تكون اخترتي. شوف انا تنقول لك، الى عقلك قال لك بدا في المقاوله، تصنت لي راه هو عارف اش كيقول لك، تصنت ليه والله العظيم. انا تنهضر معك معقول وتندوي معكم بجديه، لانه بحكم التجربه ديالي ولا بالنسبه للناس اللي تعاشرنا في هذا لو دومين، وكلنا
نقدر ننقصوا داك الحاجز، لانه هو حاجز كتشوفوا راه بحال الحيط، حاجز كبير ديال الوظيفه. ما كتقول ما يمكنش نخرج، ما يمكنش نخرج، عندي واحد لا زون دو كونفور، واحد منطقه الراحه ما خصنيش نخرج عليها، انا ما نقدرش نخرج عليها، امبوسيبل. ولهذا انا تنقولها لكم في هذا الفيديو، الله يرحم لكم هذا الفيديو هذه ما دويت على حتى شي موضوع صراحه، اعتبروها هذا الفيديو مشجعه، هذا الفيديو تنشكركم بزاف، وهذا الفيديو ديال منصف خوكم تيبغيكم، ومازال انا محارب وراه شحال هذه كانوا كينشروا الاسلام، ومازال الحمد لله كيتنشر الاسلام، وانا غادي نبقى نحارب غنهضر مع الجمعيات، وغادي في الفيديوهات هكذا الى اننا ندخلوا ديك روح المقاوله لعند الناس. وبغيت هاد التقرا ان شاء الله في المدارس، من عند حتى عند البريمير ولا الكوليج، الدري يعرف راسو انه خصو يولي اونتربرونور، حتى الا ما صدقاتش ليه لونتربرونوريا عادي يمشي يخدم عند شي واحد. ماشي حنا راه نقولوا بان حنا راه تنفكروا كنفكروا في الوظيفه، حتى كيكبروا كيقول لك ان شاء الله يدير ديالو اسيدي الخطر يدير ديالو. خص من الاول خصها تكبر فيه، كيف ما خصو يكبر باغي سبورتيف، باغي يدير، باغي يلعب، باغي هذا، خصها تكبر فيه ديك روح المبادره ديال التنميه ديال المقاوله، ولا التنميه ديال ولا ياخذ ديك الاستقاله ديالو، داك يكون انديبوندون. الانديبوندونس والحريه ديالو راهي با ميو كو ديك الحريه، لانه ملي كتكون حريه ليبر ديالك، تدخل وقت ما بغيتي، تخرج وقت ما بغيتي، تستغل الفرص اللي كيف ما بغيتي، تي بلوس برودكتيف، كتكون في الانتاجيه اكثر. اما الا كنتي محبوس في بيرو سادين عليك، كيقول لك شوف غتخرج نعطيك العصا، غتخرج نعطيك لا فيسي، راه خصك تبقى 8 ونص كتدخل، 6 ونص كتخرج، تيطيح لك الظلام، الا تخرج ندير لك سميتو المشاكل. سا نفو غيان دير. اليوم ما بقاش هادشي، الله يرحم لكم الوالدين. كاين بحال منصف، اولا كاين منصف، كاين ناس حتى هما تيديو معاكم يلتجؤوا لهاد المراكز اللي يقولوا خويا عطيني ارى لي شنو كيفاش هاد الشركه كيفاش ندير. داكور بون، كي قلت لكم هاد الفيديو هذه كانت غير نبذه ديال التشجيعات وتوحشكم، وشحال هذه ما هضرت معاكم، وشحال هذه ما شفتيو منصف بحكم انه الخدمه شي شويه. الحلقه الماجيه غادي نهضر على بعض الموضوع وبعض المواضيع، ولا موضوع واحد اللي ربما بعض الناس يقول لك ولا باس شويه انت هو بعض الناس ما تيديروش الفرق ما بين شنو هو ان شيك، شنو هي اون تريت، شنو هو ان ايفي، شنو هي طريقه البنكه، كيفاش شنو هو ان كونطرا، شنو هو هادشي غادي نقراوه نوريوه لكم باش ما تبقاوش تصيدوا، باش حتى اللي يحل الكونط نعلمك كيفاش تعمر الشيك، ما فيهاش عيب. واللي حاس براسو انه مطيور وباغي وصافي هادشي واصل، دوزني حيد في الفيديو سير تفرج حاجه اخرى. انا كنهضر مع خوتي اللي اليوم في طور التكوين ديالكم، انا ما عندي ما ندير بهذاك اللي كوان راسو ساهل، هذاك الله يعاون الله يسهل عليك. انا بغيتك انت اولا انت اللي مازال في الطريق، تي اونكور اون شومان، مازال في الطريق، سي با غراف. وانا تنقولها لكم، انا المركز ديالي كاين موجود، انا عيطوا عليا صيفطوا لي ميساج في انستغرام، داكور. الا كتبتي لي جريده في كبيره في انستغرام وتتعاود لي على القصه ديالك، ربما صعيب عليا خويا ولا الاخت انني نجاوبك، داكور. ولكن الا كتبتي لي ها شنو كاين وشنو كاين، هنا غادي يكون واحد رده فعل من عندي، ويكون واحد الحوار. ما كتبتي لي كبير داكشي وقصه، والله يخليكم انا جو سوي با ديفلوب في الديفلوبمون هذا. شحال لي ميساج كيقول لك انا تتعجبني واحد البنت تقول لنا استاذ كيفاش نمشي هذا، لا حول ولا قوه الا بالله. خوتي تنحييكم بزاف وشكرا بزاف على المتابعه، والله يحفظكم. ومازال ان شاء الله باذن الله انا متشبت بهذه الفكره، انني نوصل لك الروح ديال المقاوله، ودائما المقاوله ثم المقاوله. وهاد السالاري ان شاء الله باذن الله ماشي كنقول غنحيدوه، كاين غادي نقصوا منها. وتبارك الله عليكم، والى حلقه مقبله ان شاء الله.